أنا الشيف فاتن حصايري شنوفي، موجودة السنة في موفنبيك سوسة باش نقدم لكم الماكلة التونسية الزمنية بالسلايط، ب les soupes، ب les plats، بال desserts. les plats نتاعنا الزمنية كيما شربة الترتماش، كيما الكناف، الحسو، الحلالم. في les desserts زاد عندنا عصيدة الزقوقو، عصيدة البوفريوة، عندنا لورتا، عندنا زريقة، كل شيء متوفر كاينكم في داركم. نستناوكم تجيو تشقوا فطركم بحذانا باش تذوقوا الماكلة الزمنية التونسية. موفنبيك سوسة عامل عرض خاص فيه شقان الفطر والسكن والسحور tout en respectant le protocole sanitaire.